امدرا ماما، كي بقيتي دابا شويه؟ على ما كيبان ليا خالتي عيانه بزاف، واقيلا نطلعوها لبيتها ترتاح. فينا هو بنيتي البيت؟ على ديك قليله الحياه خلات ليا شي بيت ولا شي راجل؟ ادات كلشي، الله ياخذ فيها الحق. صافي يا ماما، بلا ما تبقاي تفقسي في راسك، هذيك حسبها معايا. دابا نهنيك منها ونوريها مروان شنو كيسوى. باغا تلعب معايا، انا نوريها اللعب كيفاش دير. سمعني يا ولدي مروان، الا بغيتي نرضي عليك بعد من طريقه. هي هادشي كله دارته غير باش تفقسني وتفقسك، وعندها الغرض بيك انت ماشي بي باباك. باباك دارته غير طريق داكشي باش خليني مني ليها، وانت ديها في راسك وديها في مراتك. شفت انا جالسه وسط منكم ما فاهمه حتى شي حاجه، بحال شي بهله. خالتي مروان، ايوا شرحوا لي وشنو واقع وشنو هي العلاقه اللي كتربطكم بها؟ حنت في الاول درتوا راسكم ما كتعرفوهاش، ودابا كتهضروا عليها بحال انكم كتعرفوها. وشنو هي العلاقه اللي كتربطها بينها وبين مروان؟ وكيفاش عندها الغرض بمروان؟ خاصني نفهم كل شيء. شكرا بزاف يا يعقوب، حيت دافعتي عليا وما خليتيش مراتك وولدك يطيحوا مني. في الصراحه كنت محتاجه يكون راجل في جنبي اللي يدافع عليا وما يخلي حتى شي واحد ينعت فيا ولا يحقرني ولا يطيح ليا الهضره، ولقيت هذا الراجل. كنطلب من الله يحفظك ليا ويخليك ليا. امين يا ربي. وحتى انا كنحمد الله ونشكر اللي عطاني مرا في حالك، ومن حدي انا في الحياه ما نخلي حتى شي واحد يطيح لك الهضره ولا يقلل عليك الاحترام. عرفتي يا يعقوب، عمرها ما كانت عندي فكره ندخل ضرة على شي مرة. انا اصلا كنت كنكره دوك العيالات اللي كيتزوجوا بالرجال اللي مزوجين وعندهم الولاد وكيدخلوا كيشتوا العائلات، ولكن عمري ما كان كيسحب ليا غنكون وحده من هاد البنات. صدقت انا شتت عائله وخربت العلاقه بينك وبين مراتك. صراحه كيأنبني ضميري بزاف، ولكن اش غادي نقول لك، القلب ما كيتشاورش. ما عرفتش كيفاش بغيتك بهاد السرعه، واخا انت مزوج ما عرفتش والله. المهم كيتنادم معايا الحال وكيبقى فيا الحال بزاف. كنحس زعما انا بحال شي سوسه دخلت بينك وبين مراتك. كنقول كل ما كنت انا كانت العلاقه بيناتكم غادا تقاد. اش هاد الهضره كتقولي فيها الزينه؟ بالعكس، انت ماشي خربتي لي حياتي، عاد ما تقادات حياتي فاش دخلتي ليها. وانا وعتيقه عمر علاقتنا انا وياها ما كانت بقاده، ديما كنا في المشاكل وفي الصداعات، عمرها ما فهماتني وعمرها ما جلست معايا باش تحاور معايا باش نصلحوا العلاقه ديالنا. كانت ديما نافراني، كانت تابعه غير الفلوس والدوران وصحاباتها. انا عمرها ما عطاتني اهميه في حياتها. دخلنا عليك بالله والنبي رسول الله، ما قول يا هشومه فاش جيتي وانت كدوري راسك من هك لهك بحال شي زرموميه. يا راه ما زدت عليك حتى حاجه، داري هي داري والله القسم. يا تقول دوك الكيسان هما الاخرين ما دخلتهم لداري، غير نعسي على جنب الراحه. يا ما كاين ما تبرقي ياك نعيمه، هذا ما نويتي فيا. واش غادي نقول لك، الله يخلصك، انا اللي هبيله مسطيه، ضربتني النفس على صحايبتي. وكي سمعت الخبار قلت والله ما نمشي حتى نقولها نويعيمه، حيت انايا دايرك اختي ماشي غير صاحبتي، وانت سمعي شنو كتقولي فيا. انت كاع هالشومه مالكي هكا وليتي دغيا تقلقي، وانا سايره نضحك معاك، ما بقاش شابتك ولات هكا ضيقه. يا قولي قولي عطيني بالخبار وخليني اخويتي نبدل شويه الجو. اش نقول لك، نفسي ضايقه عليا. وعرفتي اش غادي نقول لك، ديك العدوزه مخرجه فيا العجب وجات طلعت لي الدم، قالت لك ثاني طفيلاتي باغاني يعقبوا وقعدوا عندي. يا غير قالتها لي، اش نقول لك، والله الا ركبت فيا العافيه من رجلي يطلع لي شي دم شي دم. ما حيتي ليها، ما حيتي الفنيده وبناتها وهما عاد مشاو. اش خوتي ديك العزله اللي ذبحت، يا ما مشاو حتى سالاوها، مخلين ضحياتهم قادات مكونجيلات، وجاو لعندي انايا هردوا ديك العجله وبقى فيا الحال. امهم قاعده وتنقر، يا انت يا اللي معيده وما كاين اللي معيد من غيرك، وهي العجله كالوها غير بناتها وتنقر. يا غير خلي داك الجمل هكذا، ما لا جيت نعاود ليك يا ما نساليش. يا قولي لي الخبار، قولي قولي ياتيني ياتيني. حيان عليك يا البانديه، يا غير عايريني وحشي فيا الهضره وبديت تصبغي فيا. رقديني رقديني، ولكن واخا هكاك راكي عزيزه. انا نعاود ليك يا كي شتي اخويتي كيف ديما مشيت للحانوت نتقدى عند الحسين، يا واقفه كنتقدى يا ما تدخل غير طفلتك في هنيدها. شتا تهضر هي والحسين، انا ما كنت بغيت نتصنت، ولكن اخويتي هضرتهم جات حتى الودنيه. ايوا بداو كيهضروا وانا نسمع فيهم. يا عندك اخوتي سمعنا شي حد، عدوزتك فين هي؟ وبنات فانيده فين هي؟ وفانيده فين هي؟ انا راه ما باغا سطح، ما باغا مشاكل. يا خلاص هالشومه ما تقول يا الخبار يا تطيحي يا الماء في الركابه. يا قولي يا شنو كاين؟ العدوزه راه ما كايناش، راها طالعه للسطح هي وما كاينه في القمح. وفانيده على بقات هي كتقعد في الدار، يا تي راه ولات تخنق هكا جلابتها هي وبناتها يخرجوا. يا ما كنعرفهم فين كيزيدوا، نكذب عليك. داك النهار دخلني الشك قلت هادي شوف فين كتمشي، يا ما تكون غير طاحت على شي سحاره ولا شي سحار وقاعدة تقاد لي الدقة انا والراجل. ومشات دوات مع خوها، قلت لي اختك راه ولات دير كتخنق جلابتها وتزيد ما عرفت فين كتمشي. هو دور فيا قال لي على مالها باقا صغيرة باش نحضيها تدبر راسها. وأنا بالحق اخوتي ميكت عليها، قلت لا دارت شي حاجة دار ليها، يا دعيتها الله لا اداتني انا ولا راجلي ولا ولادي، بغيت ربي ياخذ لي الحق منها. وتانا نيت كنتهنى منها ومن غيرها وحتى بناتها، ياك شتيهم حجبانهم كي مقرونين، الواحد ما يصب عليهم ما يمسي عليهم. يا وليت مهنية منهم ما يجيو حتى العشية. ايوا لالا غير نعسي على جنب الراحة. انا جدك الخبار فين كتمشي طفلتك وبناتها، يا كيما قلت ليك انا كنت عند الحسين. ايوا هي كتهضر هي وياه، يا كي شتي داك الحسين طلع حرايم هي خويتي ما يحملك ما يقبلك، عرفتي شلا هضره ما قال فيك، قال بلي راكي واكلاه ونهار طردك على فلوس ديتي ليه ولدك وقلتي ليه والله وبقيتي طردتيني على الفلوس ندخلك الحبس، راك عارف ولدي خدام في البوليس. المهم ما عليناش الهضرة ماشي على الحسين، الصدمة الكبيرة هي على طفلتك. يعني اللي في خباري ما تكسب ما تعلام، وراجلها مجري عليها وجاب عليها الضره وقاعدة محوزه عندك. يا تصدقات السيدة خواتي بفلوسها، يا ما هي شاريه الدار والحسين هو اللي قلب ليها عليها ورا شرات الدار خواتي وضربها بنكره. ها ويلي يا لا تقوليها شي هالشومه. يا والله يا خويتي ما كذبت عليك وما زدت عليها حرف، كنسمع فيها تعاود الحسين والحسين هو اللي دبر ليها على الدار. يا خويتي على ما كتعاود لي قالت لك دار زينة وغير صيداتها بشي ثمن رخيص، وقالت لي شوف انا راه غنرحل ليها انا وبناتي وغنقول لهم راني غير كاريه. والله يا خويتي تا بحال سمعتيها بوديناتك وحق الله العظيم يا فاش سمعتها يا خويتي تا تصدمت بحالك، قلت ويلي استغفر الله العظيم، هي محوزه عندنا حيمه وعندها الفلوس باش تشري الدار، وانا اللي عييت ندير في دارت ونجمع بالدرهم بالدرهم ما شريت الدار. يا تا داك القريميط اللي كنت مشهيه شحال هذا مازال ما جمعت حتى النص ديال فلوسه، والسيدة جات شرات الدار. يا خويتي بقيت غير كنشوف وقلت نمشي نقولها لنعيمه نشوف هادشي كي جاري فيه. يا والله تا كنت حاسه، ايش نقول لك يا الصحيبه، كنت حاسه باللي هي مولات الفعلة. يا ما نعتوني بشفاره، يا نعتوني بالشلاهبيه، يا نعتوني بالفراته، ما خلاو باش نعتوني وانا عرفتي باش تغلبت عليهم. يا والله بجهدو يا ديما نصلي وندعي فيهم، كنقول يا ربي يا الطعام اللي تشاركت معاهم والطعام اللي وكلتهم، يا بغيتو يطيح لهم في الركابي وبغيت يبين غدرهم ويفضحهم ويشوههم. انت شو سبحان الله العظيم، انا راه غير كندعي ها هو ربي فضحها. يا خويتي دوك الفلوس راهم طيحوهم عليا، قالك بلي انا اللي شفرت العدوزه. يا كي شتي العدوزة مشات باعت شي ارض ودوك الفلوس كانت حاطاهم، وهانتي بنتها اللي شفراتها ولا خلصوهم فيا. يا نحلف ليهم بالمصحف يا حلفت ليهم بالله، والله ما طيقوني، داو عليا بلي انا شفيفيره. ولكن بلاتي فيني اذا نهار نهارك يا سيري يا هالشومه كيما فرحتيني بهاد الخبار، يا بغيت ربي يفرحك. يا والله يا خويتي ما تمشي، يا تنعطيك من الباروك اللي جابت حياة. الله يجازيك بالخير يا سي ابراهيم. واشوف انا راه عند كلمتي، راه الراجل هو الكلمة غنهضر معاها، ولكن دوك انا راه خايف غير ما تقبلش. كي شتي ديك الدريه سبحان الله العظيم عندها واحد النفس السي ابراهيم كتشبه ليك، نقول ليها المحل غنكتبوه في سميتك غتبدا تسول منين جاني المحل وكيفاش وعلاش. كي شتي هذوك الفلوس اللي عطيتي لي فاش عطيتهم ليها وقهرتني بالسوالات، قالت لي ياك ما شافرهم، وزيد على تا الحولي اللي شريتي لينا وديتو حتى هو بقى تسول منين جبتو وكيفاش درتي ليه، ودروك المحل تا هو كندير فيه اش غنقول ليها. عمر بلا ما نحتاج نبقى نعاود معاك كل مرة هاد الهضرة، انا كنخلصك على هادشي. كتكذب 100,000 كذبه في دقيقة واحدة وما قادرش تكذب كذبه وتقنع بها نوريه باللي المحل ديالك، قول لها وردتي ولا صدقوا لك على شي حد، مهم خاصو يتكتب في سميتها وقنعها باي طريقه. واش كتسمح؟ ما بغيتش بنتي تبقى خدامه عند الناس، بغيت بنتي تعيش معززه مكرمة، واش فهمتي؟ عاوتاني با مع هاد السيد، لا خاصنا نعرف اش من علاقة بيناتهم، اشنو كيجمعهم، وعلاش ديما كيجي عند با وكيهضر معاه بهاد الطريقة. السيد كيهضر معصب مع با. وما يمكنش با يكون مصاحب مع شي سيد فحال هذا. السيد كيبان بعقلو مرزن وثابت ولاباس عليه، اما با شلاهبي وسكايري، ما يمكنش يتصاحب مع هاد النوع. باين غيكون ناصب عليه في شي حاجة ولا داير ليه شي مصيبة كحلة. ايوا نمشي نسولو ونشوف فين كيعرفو. امي اش باغا ديري؟ ها انت كتشوفي فيا شنو بغيت ندير؟ يا بغيت نرد ما ياكل خالك ومرت خالك، راه فيهم موت ديال الجوع. وبازا امي هادشي اللي نقول لك، اللي فيك ما مهنيك. السيد مجوج بنته بواحد لاباس عليه ومعروف، وجاي طامع فينا حنا نوجدو لي ما يجي غدد. يمشي عند بنته هي اللي توكلو، اما حنايا راه ما عندنا هنايا restaurant. والله الا امي لاقين على من يضحكوا الناس، ناكرين عليك وفي الاخر نايضه تبخي ليهم. خليهم تما يفهموا روسهم ويشدوا طاكسي ويمشيو في حالاتهم. لاش قاعدين مجبدين رجليهم هنايا عندنا؟ يجيو غير باغيين يحنجروا ولا باغيين فينا الخدمة، شي حاجة يقولوها لينا ديال الفرح والو. والله الا مجوجين بنتهم وجايين يتشاكاو وتباكاو باش يغطيو على فعلتهم. يا وانتي مالك اش دخلك؟ يا قلت لك مليون مرة ما تبقايش تدخلي ليا في مشاكلي، يا خليني بيني وبين خويا ومرت خويا، يا راه يندغني وما يسرطنيش، وكيبقى خويا واخا يجرى اللي جرى وما نفوتوش وما يفوتنيش. يا انا تهيقته وعارفه خويا فاش يكون يكذب وعارفه فاش يكون يقول لي الصراحة. يا نوضي اللي عندك شي شغل تقضيه، لقيتك فحله تنوضي انت تواجدي ليهم ما ياكلوا، ولا عرفتي بنيتي اش ديري نوضي سيري لدارك. يا درك تسلط عليك تهني العدوزه وبنت خوها ويصدقوا واخدين لك الراجل، لا ما خداوه لك المرة الاولى ياخذوا لك هاد المرة. نوضي بنيتي سيري عند راجلك وولادك وخليني عليك في التقار. السلام البنات، شكرا لكم بزاف وكنتمنى تكونوا في احسن حال. وشكرا للبنات اللي كيسولوا فيا، وشكرا للناس اللي دخلوا جداد لعندي القناة. بغيت نقول لكم سمحوا لي حتى عطلت عليكم 20 يوم، راكم عارفين مع الولادة ومع الصهير ومع الرضاعة ما بقاش ليا الوقت باش نحط، ودابا رجعت كنحط باش ندوز شوية الوقت ونتوانس معاكم. وكنتمنى انكم تشجعوني وتخليوا لي تعليق زوين وديروا لي like وتبارطاجيو مع صحابكم. وشكرا، وكنعاود نشكر كاع البنات اللي دعاو معايا والبنات اللي باركوا ليا، وشكرا للبنات اللي من نهار فتحت هذه القناة وهما مسانديني وكيسولوا فيا وقت ما شافوني مساكن كنغبر كيصيفطوا ليا. شكرا لكم بزاف وفرجه ممتعة، وسمحوا لي على حسب الحلقة درتها شوية قصيرة وفي نفس الوقت كيتسمع الصوت ديال بنتي فاش كتكون كترضع. المهم غير قبلوا عليا وصافي، وشكرا لكم بزاف. يا زاري نكون راني هاني، قلبي بقى وحداني، لا بيك ما نشوف. يا دنيا وعلاش بقيت وحداني، ما تكونيش مشاو خلاوني وراني عيب. يا زهرة صبر يا ليالي، ودابا يجي المكتوب ودابا تزيان. يا زهرة صبري على الايام، ودابا يجي المكتوب ودابا تزيان.